هاي عزيزه، شلونك؟ وينك؟ ماكو بسكيتنج، يعني ويني انا؟ مع اهلي هني قاعده ببيت امي. تعالي بنسوي غدا بعد شوي، حياك تعالي كلي. الله، عاد اموت على طباخ امك. يلا الحين بي، انت كل يوم بالصالون، هذا شعرك احترق، رحمي حالك شوي، مصيبه صابت شعرك. يا معود تذكري ربك، انت شفيك؟ خلاص الحين بي لازم اسوي نيو لوك. يلا باي باي. وح، انا كم مره قلت لك ما ابي هذه الدش بيتنا. يما انت شفيك على البنيه؟ يعني البنيه رفيجتي واحبها وتحبني، ما شاء الله الاكل وايد، وهذه هي مسكينه، شنو اكلها؟ لا بيزيد ولا بينقص. خلت في عنوي، خلت في عنوي. خلاص بروح اشوف لي انا تصبيره ولا شيء. انتي شوفي مرق ان شاء الله. هذه ايش حقه جايبتها؟ يا المينونه، وام خليتها كذي تقعد ويا ريلك ماخذه راحتها بالكلام؟ ايش فيك انت هبله؟ امين الله يهديك، ايش هالحكي؟ ترى فوز رفيجتي اختي، سرها ببطني وسري ببطنها، وخليصتي هذه عشيرتي، ما نخش شيء على بعض. الله يهديك هالكلام. لا يا الهبله، سامعه بالمثل اللي يقول خاويني وخاويك واخذ ريلك واخليك؟ امينه تصدقين خيالك وايد واسع. يا نيتي، انا اقول تركي عنش هالسوالف، ورانا غدا. يلا هو سرمد الليل وضوى ليلي عشاء سرمد الليل. يلا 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 يلا. ضعفانه انت، صايره معصقله، اكلي. لا لا لا، انا قاعد احاول اني احافظ على وزني. ما في شيء، زينك ايش حالاتك تحافظين على وزنك؟ ليش بعد عزيزو، انا امك عمرك ما دلعتيني. معودة هذه نحيسة، حتى عمرها ما عزمتني على صمونة فاضية بمقصف المدرسة. ويه تصمونة حبيبتي، أنا هذه سري عندها، صديقتي الصدوقة. تحطن روسكم بروسها لأيبا. اي لا عز الله، سرك كبير حبيبتي. بهالوقت لا تقعدين تقولي لي رفيجة ما رفيجة. الرفيجة الحين تدش بيتك وتلبس ثيابك وتاكل من صحنك لين تصير هالكبر، تالي تدفل في حشاكم وتطلع وتتكلم فيه، تشوف سمعتك وتشهر فيك عند الله وخلقه. حبيبتي لا تقولي لي رفيجة، هذا سديه، حطي سرك في بطني. وين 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 رايحة كذي؟ ايش تبي؟ شنو ايش تبي؟ داشة كذي مدرعنة، شنوش مو شايفتني؟ انت صاير معك فيك؟ اسمعني، الحين امك اذا شافتني راح تذبحني، راح تسوي لي سوالف. انا قايل لك ان انا عايش في جلباب ماما. بعدين فوز صايرة حلوة، ايش مسوي؟ أنا من زمان حلوة، بس أنت ما كنت تشوفني. أدري أدري. أهلاً الست عزيزة، شو عندكم؟ أنا كنت رايحة أساعد أمك في المطبخ، أنشب معاها. آه، وأنت عزيز رايح تنشب معاها؟ عزيزة شفيك؟ عزيز حسبة أخوي. تذكرين لما كنا نلعب مع بعض وإحنا صغار؟ إيماني ناسي، أذكر حتى يوم كنا صغار نلعب مع بعض، وانتي العروسه وهو المعرس، ولبسك طرحه ولبس البشت، واغني لكم يا معريس عين الله تراك. هي هي هي، ايش فيك؟ يعني ما تبيني اسولف وياها ولا شنو؟ ولا تقرب صوبها، فهمت ولا لا؟ ولا تمرها الاخت ولا شنو؟ يلا يلا، وانت انتي امشي امشي قدامي، يلا المطبخ امشي امشي امشي. وانت انا علمك يصير خير يا الريش. فكرتي في الموضوع اللي كلمتك عنه؟ ترى انت وحده مو صاحيه من صدقك. ليش مو صاحيه؟ على سنه الله ورسوله، وانا الغريب في الموضوع. الغريب ان انا رفيجتك؟ لا، وحسبت اختك بعد. تدرين لو امك درت راح تموتني. امي شكو، ترى بدل ريلي انا، وهذه حياتي وانا حره فيها، ايش فيك؟ وانا وانت شنو؟ وين بتلاقين ريل احسن من بدر؟ وانا بنفسي بخطب لك، باش تبين؟ سكر الموضوع. فوز ليكون حاطة عينك على عزوز أخوي؟ لا، أنا كلش ما أفكر بسالفة الزواج. أقول فكري عدل، أنا أقول فكري. تتزوج فوز؟ نعم نعم الله عليك، نفس ما سمعت، تتزوج فوز. أنتي مخك في شيء؟ ضرب مخك من الحمال ولا شنو؟ ليش؟ وين الغريب في الموضوع يعني؟ شنو فيها؟ الغريب بالموضوع انك ما تحبيني، ولا اكو واحدة تحب رجلك تزوجه؟ مو لاني احبك ابي ازوجك، انت مو فاهم شيء. عزيزة نامي نامي نامي. ما راح انام لين توافق،
لان هذا الشيء راح يحل وايد امور لي قدام. عزيزه لا تلينيني، شنو الامور هذه اللي بيحلها؟ بتعرف بعدين، اهم شيء الحين انك توافق. انا قلت لك عن السبب وانتي وعدتيني ما تقولين حق اي احد. امك واهلك راح يكرهوني. انزين قولي لهم، وليش يعني انا بالذات؟ لان انتي اختي، انتي صديقتي الوحيده اللي راح تدير بالها عليهم، واللي ببطني هذا راح يكون ولدك. بس انا انتي شنو فوز؟ ان فكرتي ترتبطين بشخص غير بدر راح تكون نهايتك، فهمتي؟ طلعيني من اللعبه اللي بتسوينها. اي لعبه واي خرابيط. انا وين وانتي وين؟ فوز ايش فيكم صاير؟ بدر انا خطبت لك فوز و هي موافقه. لا انا مو موافقه. ايش هالكلام عزيزه؟ فوز راح تسوي لي اللي قلت لك عنه. ما يخالف اعرف شنو ايش سالفه القرار المفاجئ هذا. يعني لازم اقول لكم اني انا مريضه؟ لازم اقول لكم اني انا راح اموت؟ وان الولد هذا اللي جاي بالطريق راح ينولد من غير ام؟ شنو؟ ايش تقصدين؟ بدر اذا صج تبيني اتم احبك وارضى عليك تزوج فوز. فوز انا ما راح اقدر اثق باي احد اني اربي ولدي غيرك. عزيزه ليش ما قلتي لي عن مرضك؟ عزيزه شنو المرض هذا اللي فيك؟ ما يخاف طنيني. ابيكم تنفذون اللي قلت لكم عليه. اذا تحبوني طمنوني، رايحوا قلبي، بعدين اقول لك انا عن مرضي يصير خير. موافقة.